السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نكمل قصتنا. راهب أبو غضب ويا الباب السابع عشر. لا بقيت قاعدة وأبكي على حال أبوي، وحالي اللي انقلب بيوم وليلة. تمنيت راهب قدامي يمكن أموته وما يبرد قلبي. بقينا قاعدين للصبح، نمت وأنا قاعدة بالماما، ومحمد يروح منا ويرجع منا خطية أخوي واحد، ورافد ما نعرف شي عنه من اليوم العارفنا وراح. تمنيته موجود وعين محمد بشدته وقعنا بيها للصبح، وضعنا شوية استقر بعد الإنسولين. بس المصيبة قعد يصيح عيني ما أشوف بيها. عمت عيني، السكر ضرب عيني. الدكتور قال لازم نضرب إبرة بعينه كل فترة حتى ما تنعمي فد مرة. رجعنا للبيت، أمي ما حكت ولا سألتني شلون صار. بالعكس، نزلت علي دوسة ونص من قلت لها ادخلي يم بابا شوفي ايش محتاج. سعاد شو شورت بي لأن مد ايده علي انكسرت ان شاء الله فوق ما خليت راسي براسه خير يضربني. لا بكافي يما الخاطر الله احنا بيا حال، والله ما بينا حتى اجاوبك. انهضمت وبجيت حاكيتها وانا انحب بصوت عالي. كل اللي صار قبل احنا دفعنا فاتورة الحساب، هسه احنا اللي دفعنا حساب اغلاطكم احنا. معقولة يوصل بيكم الحال تدمرون عالة لأجل الفلوس اللي هي وسخ الدنيا؟ شوفينا زين. شوفت عينك ذنب العائلة وحوبتهم، وقعدت بولدك ويا أنا. واحد هج والثاني شاف حياته والثالث زين ويعتبرنا احنا عائلته حتى ما نشوفه. وانا يا يمه انكسرت واتدمرت بسببكم. معقولة جنت يوم تحجين على مرة عمي وتذميها، تالي طلعوا انتي وابويا هاجمين بيتها. تركتيها تركتها وصعدت درجتين، ما قدرت اكمل واصعد. قعدت على الدرج ودنقت، لزمت راسي ودموعي من عيوني للقاع. استندت على المحجر وقمت صعدت. دخلت لغرفتي، كانت الساعة 7 الصبح. سمعت صوت موبايلي، عرفته هو. فتحت الجنطة، رفعته، شفت رقمه. كارهة كل شي يخصه. فتحت خط وقلت له الله ينتقم منك وحوبتي ما تنعداك، الله يدمرك. هراها إذا كملتي الأغواء أنا بالباب أطلعي. لا غمضت عيوني أطلب الصبر من الله. صوتي مبينة بي بحة مال بشي. قلت له بابا ما اقدر اعوفه. راهب ليش تخليني افوت تجيبك سهل؟ لا قسما بالله احط طلقة براسي واقتل روحي. ترى ماكو شي اخسره غير روحي، والفضل لله. فضل الك خسرتني كل شي. راهب سمعيني زين، للعصر اجي اخذك وذيك الساعة لو يموت ابوك هم ما اعوفك ان شاء الله. وصلت المعلومة؟ لا قبل ما اجاوب سد بوجهي. شقد صرت اكرهها واشمئز من روحي لان حبيتك بيوم. وقفت قدامه المراية، نزعت الجبة من الباحة بيه. أحس جسمي قذر، أباوع رقبتي آثار مبينة داكنة. غمضت عيوني والدموع تسابع من النزول. يا ربي شنو ذنبي حتى أدفع ثمن أخطائهم؟ أخذت ملابسي ونزلت دخلت للحمام. مالي خلق حتى بروحي. تمنيت أقعد بمكاني في مكان فارغ ما بي بشر، وأصرخ بعلو صوتي أطلع القهر المكبوت بداخلي. أحس ضجة بعقلي وأصوات عالية وصريخ كأنه ولاية عايشة بروحي تضخ بسكانها، ولكن ما حد يسمع دوي غيري. بعد ما كنت عايشة بهدوء صرت أتمنى غمض عيوني بدون تفكير. دخلت الحمام وقعدت بالقاع. صرت أجلف بجسمي أريد أزيح الآثار، بس الآثار طبعا بروحي ماكو شي يقدر يزيحن. بقيت تقريبا ساعة قاعدة أشطف بجسمي، ما حسيت الوقت، وأتذكر لمساته وقسواته وإهانته وكل شي صار. قمت وأنا قوة أنهض، عبالك شايلة حمل بالكون على أنتوني. تمنيت ساندرا موجودة وأريد أحكي لها وأبكي بحضنها. وكملت وطلعت لفيت شعري بدون تمشيط، ما بي حتى ارفع ايدي. ما مكملة من غدا المشؤوم البارحة، ولحد الآن وأحس روحي شبعانة ما أشتهي. دخلت غرفتي، تذكرت كلامه وتهديده إذا ما رحت وياه راح ينسجن أبوي وأختي. وبابا حالته تعبانة ما يتحمل، يمكن من أول يوم يموت ولا سامح الله. تذكرت حقاته وياي، إذا ما نفذ كلامه ما راح يرحم بابا وإخواني. نزلتها وفتحتها، صرت ألم بأغراضي وملابسي وأحط بيها. ما أريد شي بس أقعد وعاتبه وأقول له بشنو أذيتك، بشنو غصبت وياك، ولو بشنو ضوجتك. مشيت وياك مثل العمية، حبيتك بدون مقابل. تعلقت بيك لدرجة كنت لو تطلب عيوني أقول لك هاك خذهن من دون تردد. كنت
أسمع من صديقاتي يحجن بأولاد عمامهن وغيرتهم وتصرفاتهم. ليش أنا بيوم التحقق حلمي أكرهك؟ شنو حلم حلمته بيوم إنه يكون إلي ابن عم أنسند بيه. مختنقة تمنيت روحي انهزم من كل شي وأروح أقعد بحضرة أبو الجوادين يبرد قلبي. نام مشتعلة بروحي وألم بصدري رهيب. قعدت بالقاع وأنا أتذكر سوالفه وياي، أتذكر كل كلمة حلوة. معقولة يطلع ما يحبني ويكذب علي؟ معقولة كل هذا تمثيل وأنا الغبية ما مصدقة يحبني مهضومة لهالدرجة؟ باوعلي أبكي. حلم كل بنية تطلع بالبلة البيضة من أهلها. ليش أنا من دون الكل اتدمرت كل أحلامي؟ جت أحلم أنزف لك بالأبيض وصوت الهلاهل ومانه. حتى صرت إلك هم بالأبيض، بس الفرق كبير بين البدلة والجفن. أجمع بالملابس دخلت أمي سعاد جاي السوين. لا شوفت عينك حظ جنازتي. سعاد هذا الاختيار أبوك واختيارك لو ما مدخلة بحياتنا كان ما صار اللي صار. لا التفتت إلها والطم على وجهي باثنين يديه. شو أسوي؟ أقتل روحي؟ شو أما كف إيدي بسويتو ويا أهلي حتى ابتعد عنه؟ انتو سبب كل شي، ترى رايحة لخاطركم وخاطر أبوي واخواني حتى ما يأذيكم. وقت أمي تبكي وتلطم وأنا البيه مكفيني. ما حكيت لها على الصار بيني وبين باها بالبارحة. نزلت يم أبوي أسلم عليه، لقيته قوة مفتح. قعدت يمه بسته وبست إيده وراسه. قلت له بابا أنا رايحة ولا تظن أنه أنت ظلمتني، لا بالعكس أنا اللي ظلمت نفسي وما أقدر أبقى. لا تخاف علي، رغم السواء راهب بس يحبني ومستحيل يأذيني. كنت أريد بس أطمن قلبه، ما يدري الخوف لبداخلي أخذ من حيلي حيل. لزم إيدي ودمعته نزلت. ما تحملت أشوفه بهالحال. قلت له بابا المهم أنت بخير، عادي أذهب روحي بالنار، أهم شي أنت وإخواني ما بيكم شي. كنت أتمنى ما بي أشي صحته أحسن من هزه. كان طلبت منه يحكي لي كل شي أريد أسمع منه. أبوي بدون خجل أحكيها. شخصيته ضعيفة، يمشي بكيف أمي. مرات أحسه هي زلمة البيت، هو يمشي وراها وينفذ كلامها بدون نقاش. يخاف الحد رعب من السجن. حتى من مرات تصادف طلعة لو نريد نروح المكان ماكو داعي ناخذ رأي أبوي، لأن ندري الرأي والقرار الأول والأخير. حجة بصوت قوة يطلع: جلال، لا تفحين يا بنتي، أبوش ما مطول حتى تدمرين نفسك الخاطرة. أنا قابل أنسجن، لا تفحين. لا وش تحكي؟ شقول؟ هو ما ترك لي خيار، أخذ مني كل شي بدون ما يعرف له جفن. بعد السواه راهب هي صرت متوقعة منه كل شي يسوي. إذ ما نفذت كلامه ورحت وياه مو بعيدة عنده يتصل بأبوي ويقول له أخذت بنتك، بس حتى يقهره ويتفنن بتعذيبنا. رجعت بست أبوي كأنه أودعه، تركته وطلعت حتى لو يزعل مني. أهم شي يعرف الجاي أسويه الخاطرة. طفيت الضوء وطلعت. صعدت نزلت جنطتي وصارت الساعة بالأربعة. اتصل بيه راها بطلعي. لا ما جاوبت. سديت الموبايل، أخذت جنطتي ونزلت. محمد مو بالبيت، راح يشتري علاج. بس أمي من شافتني ضربت على رجليها وقامت تطلع، تريد تطلع تتعارك وياه. لزمتها: سعاد اتركيني أطلع طيح حظه حظ أمه ابن الفقر. لا يما الخاطر والله كاف أنا يسمع أبوي، خليني أروحم بعد لا يقعد. وثاني بعد عرفته ترى احنا الفقر وعايشين بخيره، ترى مريض ما يتحمل أكثر، دير بالك عليه. تركتني وقعدت تبكي وتعض أصابعها ندم. بعد فوات الأوان وشنو يفيدني ندمها بعد ما صرت أنا ضحية أعمالهم. أخذت جنطتي وطلعت متوجه للمجهول الحياة. اختاريتها بإرادتي بدون ما أعرف شنو كان مضموني وشنو ينتظرني بحياتي ويا راها. طلعت لقيت قاعد بالسيارة متكي على الباب، بعكس ايده وعينه علي. فتحت الباب الورا وصعدت وحشقت جنطتي يمي. ما حكى أبد. أول ما سديت الباب شخط السيارة. طلع كله ساكت وأنا هم داير وجهي عنه للجامع. وصلنا قدام البيت اللي سلب بي أعز ما أملك. اختنقت بمجرد ما وقفنا بالباب. نزل أبو علي رفع حاجبه: راهب مالش نية تنزلين؟ لا. فتحت الباب ونزلت ودخلت وراه. أتشدد إذا أقول ما خايف، بالعكس إذا كنت قبل
بس أخاف منه هسه مجرد وجوده يرعبني. دخل قدامي يتصرف بشكل طبيعي، مو هامة حياة الناس تدمرها بسبب حقده. صعد فوق وأنا على كتفي على وقفتي باقية. شوية ونزل، بس بالداخليات شايل بيده خاولي وملابس. درت وجهي عنه. اكو غرفة كبيرة بس ما بيها فراش، بس دوشك ومخدة وممددات بالقاع. يمهن نفاضة مليانة قطوف مال جقاية، وسيارة مربوط بالكهرباء بشاحنة. قعدت يم الدوشك. بعد ما سديت الباب مالي نفس أشوف وجهه. عجيب الحب ذاك كله بيوم وليلة يتحول كره. شوي وفتح الباب مبين سابح ولابس بجامة وفانيلة علاق سودا. أباها بقوم قلت لي لا، سويت روحي أفتح بالجنطة. قلت له ما أريد، ما أريد. أباها بمشكلتك. لا، طلع وسد الباب. بقيت قاعدة ب11 بالليل أسمع بس صوت حركته بالبيت. تعبت وتمددت وتذكرت الصار بيه بسببه. بجيت وصرت أجر النفس قوة، أمنيتي عاتبة أريد أعرف وين حبه. ما لقيت روحي غير قمت من مكاني، فتحت الباب وطلعت لقيته متمدد على الغنفة وبيده جقارته يشرب، وهو متمدد ومخلي وحدة من ايديه جوا راسه. التفت لي بهدوء، رجع دار وجهه ووقفت قدامه ودموعي تجري ومختنقة أريد أحكي وما أعرف منين أبدي. قلت له بصوت يداوي اللي أسمعه، أنا اسم عليش. رجع باوالي قعد وخلى الجيجارة بالنفاضة ونهضها وجهي بوجه. لحد هاي اللحظة وأنا أقول أكرهه، بس من صرت قدامه كأنه أدور بعيونه على راهب اللي حبيته. للمستحيل هذا الإنسان الواقف قدامي يكون هو. بدون وعي لزمت ودي على هذا الشي. لا، نزلت ايدي وباوع بعيونه قلت له عندي إلك سؤالين جاوبني عليه. قبل كنت تدير أحبك وبد قلبي، ومن سألتك يجي يوم وتعوفني. تتذكر شنو قلت؟ قلت للوحة ما أعوفك ولا أذيك ولا يفرغني غير الموت. ذهب خوش أمثل مو. لا، فتحت عيوني مصدومة. بعدني ذيك الغبية اللي رافضة تصدق. قلت له ومن أخذتني من باب الجامعة للشقة بيومها بشيت ما تحاكينا أسبوع، معقولة حتى دموعك تمثيل؟ دنق وجهه المستواي يحكي وهو يباوع بوجهي. راهب سامعة بدموع التماسيح. كانت دموع تماسيح يحاول يكسب ثقة فريسته حتى يسهل علي الانقضاض عليها وأفترسها بسهولة. لا، بوعت له بنظرات استحقاق وبدون تردد. قلت له حاسب روحك رجال، لأن أنا سامع بالرجال مايت مرجل على عرضه، وخاصة إذا كانت على دم من دمه ولحمه وبتعم. ما حسيت غير لزمني من رقبتي وعصبها حيل. أحس عيوني نطت بظافري، صرت أخرمش بيده. تركني بالله حسيت، يلا حسيت روحي. سحبت نفس بس أشهق مختنقة. لزمني من شعري قربني منه. راهب عيدي جيلتي. لا، أبكي ولازم أعيد اللي بشعري وخر عني. راهب مو قبل ما تعيدين كلامك. لا، بس قلي أنت مو لا، لأن ما كان أعرفك ما جاي أعرفك. راهب تدرين إن شاء الله تردين إن شاء الله. اللحظة ندمت على سويتها بيج، بس هسه بعد الحكيتي من يوم اعتبرتي تبريني كابوسك. وحق الحسن إذا اتجاوزتي مرة ثانية أرجع عليك وأراويك الرجولة شنو انتي جبتيها لنفسك، لذلك تحملي الإجرالك. لا، باوعت له وعيونه مليانة دموع. قلت له صح، جبتها لنفسي، ويقولون اللي يغلط يتحمل نتيجة أفعاله، وأنا غلطت من دخلتك بحياتي وراح أتحمل نتيجة هاي الغلطة. كنت أحكي وباوع بعيونه. راهب عيونك لا أفقسهن وخلي أسمع صوتك وأنا أعلمك. لا، دفعني وطلع رجع الباب برا. قعدت بالقاع لميت رجلي الصدري وصرت أبشي بحرقة. بيومها ما قدرت أنام، بقيت قاعدة للفجر. قمت فتحت الباب على كيف ما كان موجود، يمكن نايم بالغرفة فوق. طلعت وغسلت وتوضيت ورجعت صليت، بس عندي لوية ومغص من الجوع. رحت المطبخ ما ندل الغراض. آخر شي لقيت علاقة بيها صمون. أخذت نص صمونة وخليت بيها خيارة وملح لين أحس هبوط عندي. خليت بيها خيارة وملح لين أحس هبوط عندي. لزمت اللفة وإيدي ترجف من الجوع. أقول يمكن أوقع قبل ما أخلي اللقمة بحلقي. صار يومين ما ماكل. رجعت للغرفة أكلت وشربت ماي. يا الله، حسيت ضغطي استقع. فتحت الجنطة وطلعت موبايلي مغلق.
فتحته وشفت هواية رسائل من محمد. اتصلت بيه حتى أطمن. أول ما اتصلت جاوبني بلهفة: محمد لارا انتي وين انتي؟ لارا انهضمت بس ما بينت، لأن ما أريد أخوي ينقهر ويسوي شي راهب ويدخل السجن بسببه. قلت له لا تخاف ما أبي أشي والله. محمد احكي وين انتي وش سوالك هذا الحيوان؟ لا محمد والله ما أبي أشي. وداعت بابا: الله يخليك دير بالك على أبونا لأن مريض، ولا تخليه يضوج وبرد قلبه بكلامك، ترى مو زين عليه ينقهر. محمد لارا راح انجلط وما نايم بالكعبة وفكر بيج. لارا ما تحملت وبين صوتي شن نشيد العبرة. قلت له خيي كل شي ما بيه وما اقدر ارجع، واذا رجعت معناها بابا يدخل السجن وهو بهذا وضعه. محمد: هو منو ضيعنا غير امك وابوك؟ ولك بالع علموس وساكت بسبب انهم لو ما خافت الله كان من زمان شردت منهم. لا بس صار ما نقدر نغير شي بعد، بس امانة الله بابا ترى امانة ما مهتم، امنا ما مهتمنا بصحته. محمد: وعد ارجعك واخذ حقك منه لو اعرف عن علم، وبالله روحي خويه، والله يجازي امك وابوك اللي ضيعونا ونعلو حظنا. لا سديته منه وانا امسح بدموعي. فتح الباب ودخل بسرعة. هو عاقد حواجبه ومضيق عيونه. راهب ويا ما جيتي تحجين؟ لا ابتسمت باستهزاء. قلت له: ويا صاحبي عندك مانع؟ بدون مقدمات سحب الموبايل من ايدي.